وعلى جميع بلاد المسلمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه ولي عهده لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم انصر جنودنا المرابطين في الحد الجنوبي، وثبت أقدامهم وتقبل شهداءهم، واشف جرحاهم وانصرهم وردهم إلى أهلهم سالمين غانمين. اللهم من أرادنا وأراد الإسلام والمسلمين بسوء فأشغله بنفسه، واجعل كيده في نحره يا سميع الدعاء. اللهم احفظ إخوتنا في فلسطين. اللهم عليك باليهود فإنهم لا يعجزونك. اللهم احفظ إخوتنا في السودان. اللهم سلمهم من الفتن والحروب. اللهم احفظ جميع بلاد المسلمين من كل سوء. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم ألف بين قلوبهم وأصلح ذات بينهم، واهدهم سبل السلام، وجنبهم الفواحش والآثام يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذرياتنا. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.